دكتور، في نهاية حواري معاك عايزك توجه 3 رسائل: رسالة للمجلس العسكري، رسالة للحكومة، ورسالة للشعب. اتفضل. رسالة للمجلس العسكري: أنتم جزء من الشعب المصري، أنتم جزء من الجهاز التنفيذي، أنتم حميتم الثورة، ولا بد أن تكملوا معنا مسيرة الثورة. الإدارة فترة انتقالية إدارة سيئة، أنتم ذكرتم أنكم لا تعرفون وليس لديكم خبرة في إدارة العمل السياسي، ولا بد من تفويض حكومة إنقاذ وطني لإدارة البلاد في هذه المرحلة الدقيقة. أنتم تستمروا ضامنين للسلطة، وإنما تفوضوا السلطة لحكومة قادرة ولها الخبرة، ونحتاج إليكم أكثر من أي وقت آخر في حماية استقلال البلاد. الوزارة إذا لم تكن لديكم الصلاحيات فمن الأفضل أن تعلنوا هذا، وألا تكونوا واجهة لما يطلق عليه حكومة وفي الواقع لا يصلت لها صلة بالشعب. لابد من حكومة بمعنى أنها يكون لها الشفافية، المصداقية، وقدرة على اتخاذ القرار. كل المظاهرات اللي احنا بنشوفها كل يوم دي نتيجة ان ما فيش تواصل بين الحكومة بالشعب. انا لا اتكلم عن الوزارة كاشخاص واقول اكن لهم كل احترام، انما اذا لم تكن لديك الصلاحية فمن الافضل ان تغادر منصبك. على الاقل هذا ما انا اراه بالنسبة اذا لم تكن لديك الصلاحية فمن الافضل ان تغادر منصبك. على الاقل هذا ما انا اراه بالنسبة للمصري. اقول انا فخور بكم أنكم قمتوا بهذه الثورة العظيمة، أنكم قمتوا بالثورة بهذه السلمية الجميلة، وإنما علينا مسؤولية الآن بعد أن خلقنا هذا الأمل في نفس كل مصري أن نكمل الثورة. الثورة لم تحقق أهدافها بعد. الثورة هي الحرية، الثورة هي العدالة الاجتماعية، الثورة هي الناس اللي شفناها في العشوائيات، الثورة هي المحاكم، عدم وجود محاكمات عسكرية للمدنيين وغيرها من المسائل التي تكلمنا فيها. الثورة ستنجح، إنما هدفنا الآن يا عمرو إنما نقصر هذه المرحلة الانتقالية، وحتى لا نراها أنها مرحلة انتقامية، وإنما مرحلة يعني نخرج من الظلمات إلى النور، وهو أأمل بإذن الله إن إحنا هنحققه. أنا ليس لدي شك أننا الثورة ستنجح، وإنما نود أن تنجح في أقصر فترة ممكنة، لأننا عانينا الكثير، الشعب عانى الكثير، ونأمل أن نحقق له الكثير في أقرب فرصة ممكنة.